السلام عليكم الاخوات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. مرحبا بكم عندي في قناة فاطمة اطلس، قناة تعليم الرنده. هنا كما تشوفوا معايا هاد الجلابه هذه غادي نخدم فيها هذا الموديل اللي كتشوفوا معايا على طول الجلابه، كيهبط مع الجلابه حتى الارض. هنايا كما شفتوا معايا كنخدم شوية واحد القياس من هاد الخماسيه اللي كتشوفوا معايا، اللي كتجي انيقه وزوينه مع الكحل. واخا شاركت معكم هاد البياسه بالكحل، ولكن راه الشرح واضح. وغادي ندير عاوتاني الحبة في الجزء الثاني، الحبة عاوتاني غادي ندير القياس اللي عندي هنايا غادي نحطو عاوتاني. المهم غير تبعوا الفيديو الاول وغادي تشوفوا الثاني ان شاء الله غادي يعجبكم. وهنا كما شفتوا معايا اللي غادي تشوفوا القناة ديالي، ما تنساش تشترك في القناة باش تبقاو توصلوا بالجديد. والناس القدام معايا اللي مشتركين معايا في القناة دائما ديروا j'aime ودائما شي commentaire زوين، وبقاو معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي تفهموا ان شاء الله هذا الموديل هذا اللي كيجي زوين، كيجي انيق، كيجي راقي في الصراحة. المهم بقاو معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي تفهموا ان شاء الله كل شيء، الشرح واضح. هنا غادي نبدا معكم بسم الله على بركة الله. نتوما كما تتشوفوا معايا هنايا راه خدمت خلاص هذا القب، الدرس ديال القب كله كملته. وهنا كما شفتوا معايا بقى ليا دابا غير الهبطه ديال الجلابه باش نبداها، واخا الكحل ولكن بغيت نشاركو معكم. ما عمرني ما شاركت معكم الكحل، ولكن هاد الخطرة مع هاد الموديل هذا كنت حطيته لكم، ولكن دابا غادي نحطو لكم في بياسه. هانتوما هنايا هاد الخيوط هادو غير شاطوا ليا من الضرس، مازال غادي ندفنهم فاش غادي نكمل. كنجي كما شفتوا معايا كنجي لهنا، كنبدا من لهنا هانتوما بحال هكا، وكنجي كنثبت الخيط. عندي هنايا الخيط على جوج ديال الشعرات، هانتوما كما تتشوفوا معايا جوج ديال الشعرات. هنا مع الكحل شوية ما كيبانش، هانتوما غادي نحاول باش نقد معاكم. هانتوما كنجي بحال هكا كما شفتوا معايا، وكنعاود نجي نضرب عاوتاني هنا حدا هادي. هانتوما هنا كما شفتوا معايا عندي هنا كنرجع لهنا باش كنخدم الغراز اللي غادي ندير. هانتوما كنرجع لهنا وكنرجع بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا باش غادي نخدم الغراز اللي غادي نحط هنايا. هانتوما كنخدم بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا، كنمشي ونجي غير بعين وحده، كنبقى نطلع فيها بحال هكا، كنبقى نحسب واحد جوج. هنا كما شفتوا معايا كنبقى نطلع بحال هكا حتى كنكمل 5 ديال هادو اللي كتشوفوا معايا، 1 2 3. هانتوما كنبقى مستمرة بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا. هانتوما 1 2 3، هنا 4. المهم هنا غادي يكونوا عندي 5 ديال الغراز باش غادي نهبط كما تتشوفوا معايا. المهم واخا الكحل كنحاول نقرب لكم مزيان باش يبان لكم. هانتوما 1 2 3 4، هنا 5. هانتوما 1 2 3 4، هنا 5. هنا كما شفتوا معايا دابا كملت. هانتوما 1 2 3 4، هنا 5. هنا ما كنرجعش نضرب، هنا كنجي نيشان لهنا كما تتشوفوا معايا، كنشد هنا في الحد ديال الضرس، فتحه ديال العنق، وكنجي بحال بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا، كنزير بحال هكا. هانتوما هنا فاش كنزير بحال هكا، هانتوما كنحاول كنرجع لهنا، كنضرب عاوتاني هنا في هاد 5 اللي شفتوا معايا، وكنرجع لهنا للثوب. هانتوما هنا باش نشرح لكم، هانتوما عندي هنا 1 2 3 4 5. دابا هنا كملوا عندي 5 كما تتشوفوا معايا. هنا كنرجع بهاكا كما تتشوفوا معايا. هانتوما كنرجع بحال هكا. هانتوما وكنجي هانتوما كما شفتوا معايا كنجي كنشد هنا. الثوب. ها نتوما هنا باش تشوفوا الطريقة ديال البديه كما تتشوفوا معايا. خلاص هنايا الفتحة ديال الجلابه خلاص هي هذه. هانتوما كما تتشوفوا معايا فاش كنبداو كنقلبوا بحال هكا، نقلبوا ولا ما نقلبوش، المهم على حساب، غير باش نبين لكم نتوما، حقاش راه سبقت القب والكمام حتى خدمتهم كاملين بالضرس، وبقى ليا غير هذا. كنت عواله باش ندير فيديو وخليت غير هنايا الهبطه ديال الجلابه باش نشاركها معكم، واخا الكحل، ولكن قلت ماشي مشكل، هاد الخطرة غادي نشارك معكم، ربما غادي يبان لكم. هانتوما هنا كما شفتوا معايا، هانتوما هنا غادي نرجع بحال هكا، هانتوما وغادي نمشي، هانتوما هنا غادي نحسب هنا كما تتشوفوا معايا 1 2 3. هانتوما انا غادي نخدم الخماسيه. هانتوما هنا 1 2 3، هنا كنجي كنخدم هنا الرابع، ملي كنخدم الرابعة كنجي كنشد هنا. هانتوما كنقز كنخلي واحد الغرزه هنا 1 2 3 4، باش كنكمل 4 كنخلي وحده 5، شي علاش كنقولوا ليها الخماسيه. وكنقز لهنا كنمشي واحد المسافة في الثوب بحال هاد القياس اللي كتشوفوا معايا، وكنشد فيه بحال هكا. هانتوما هنا بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا كنرجع كما تتشوفوا معايا، وكن هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنخدم غير واحد الغرزه هنايا، كنعاود نعمر غير بوحده بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا، وكنجي لهنا بحال هكا. هانتوما كنخدم هنا هادي، وكنحاول نخلي هاد الفجوة هادي شوية مرخيه ما نزيرهاش بزاف، وكنجي هانتوما كنجي كنخدم بحال هكايا كما تتشوفوا معايا، كنستمر نيشان بحال هكا، كنجي كنشد في الثوب. هانتوما كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. هانتوما هنا كنرجع بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا. هانتوما نجي بحال هكا وكنجي لهنا. هانتوما كنهز هادي، هانتوما هنا باش نبين لكم مزيان، كنهز هادي كنخدمها بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا، كنخلي هاد الخويط هذا باش يجي بحال هكايا، باش كيجيو هاد الخيوط هادو مازال غادي تشوفوهم فاش غادي نكمل. وكنجي لهنا كنخدم هنا، كنخدم كما قلت لكم، وكنكحز الغرزه كنشدها هنا. المهم استمروا معايا وغادي تفهموا الطريقة كلها ان شاء الله. هانتوما هنا كنرجع بحال هكا، كنخدم هنا نيشان بحال هكا، وكنجي لهنا عاوتاني. هانتوما كنحاول نزير شوية هادو دابا هاد الجوج هادو باش كيجيوني مستفين، وكنجي كنضرب عاوتاني هنا. هانتوما هنا فاش كنضرب هنا كنحاول كما قلت لكم دائما كنرخي هاد الضربة اللي كتجيني هنا دائما بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا. هانتوما كنجي لهنا بحال هكا، نستمر بنفس الطريقة، وكنجي كنشد هنا في الثوب كنرجع بحال هكا. هانتوما كنجي لهنا دائما كما شفتوا معايا كندوز البرا من هاد العين اللي كتشوفوا معايا دائما كنرخيها، كنشد فيها بحال هكا. هانتوما شفتوا معايا، وكنجي كنشد هنا كنخليها دائما هكا باش كيجيوني ديك الخيوط هكايا كيعطيو المنظر. هانتوما كنجي بحال هكا كنضرب هنا في الثوب كما شفتوا معايا، كنحاول نقرب لكم باش يبان لكم مزيان. هانتوما كنرجع لهنا بحال هكا كنخدم هنايا هادو ال simple كما تتشوفوا معايا، وكنجي لهنا دائما فاش كنكون راجعه من لهنا كنضرب في هادي وكنحاول نخلي هادو مستفين لهنا، وكيبقى ليا هانتوما كما تشوفوا معايا مع الكحل. 1 كنجي لهنا. هانتوما هنا كما شفتوا معايا. دابا فاش ضربت هنايا كيبقاو ليا هادو دائما هكا دايرين. هانتوما دائما كنجي لهنا وكنخلي كما شفتوا معايا دائما كيجيوني هادو مرخيين هكا وتيجيوني عاطيني هذا المنظر كما شفتوا معايا. كنجي دابا بحال دابا باش نشرح لكم. عندي هنا فاش كنخدم كيكونوا عندي واحد جوج الثالثة، فاش كنجي مع الثالثة كيكونوا بقاو ليا هنا جوج، واحد جوج. هنا فاش كنشد في هذه كما شفتوا معايا بهذه الطريقة كنجي كنخلي هذه اللي هنايا يبقاو ليا غير جوج، كنخلي هاد الطرفانيه هنايا. المهم كنكون خدمت 4 وهنا هذه هي الخمسة كما شفتوا معايا. كنقز عاوتاني بنفس الطريقة هنا في الثوب. ها نتوما كنقز عاوتاني هنا في الثوب واحد المسافة قد هادشي اللي هنايا. المهم كتقدروا وكتشوفوا خلاص راه عينكم ميزانكم. وكنرجع بحال هكا. هانتوما دائما كنلوي هكايا البرا مع الخيط، كنخدم واحد العين بحال هكا كما تتشوفوا معايا. وغادي نجي لهنا لهاد الاخرى هذه اللي كتشوفوا معايا، غادي ندخل فيها البرا بحال هكا وغادي نلويها مع الخيط. ها نتوما كما تتشوفوا معايا بحال هكا. هنا كما شفتوا معايا كنجي كنبقى نخدم هنايا. ها نتوما كنحاول نشرح لكم مزيان. ها نتوما كنجي لهنا بحال هكا. ها نتوما كما شفتوا معايا 1 2 3 4، عندي هنا 4. ها نتوما هنا كما تتشوفوا معايا غير هذا الخيط ديال النشاب دخل ليا هنا فكيتو. كنرجع بهذه الطريقة اللي كتشوفوا معايا. ها نتوما خدمت هادو simple نيشان. وهنا كما شفتوا معايا كنقز كنجي لهنا لهاد البلاصة اللي شفتوا معايا كنشد فيها، كنجي ما بين هاد الخيوط وكندخل البرا بحال هكا. ها نتوما شفتوا معايا الطريقة باش كنخدم. وكنجي لهنا لهذا كنكحز هذا شوية وكنشد فيه نيشان. ها نتوما كنجي لهنا عاوتاني. ها نتوما باش تشوفوا معايا الطريقة باش كنخدم. ها نتوما هنا تبعوا معايا. كنجي لهنا عاود دائما لهذا الخيط كندخل البرا تحت منه. ها نتوما وكنزير لهنا لهاد الجهة باش يجيني هنا simple بحال اللي عندي هنايا. وكنجي لهنا كما شفتوا معايا لهادي كنشد فيها وكنلوي هكا البرا مع الخيط، وكنخلي دائما هادي كنخليها شوية مرخيه هنا اي باش يبان لكم. ها نتوما باش كيجي داك المنظر هنايا في الوسط. نقطع هذا الخيط هذا كيتلفني على الخدمة، كيبقى يدخل ليا هنايا مع الخدمة. ها نتوما كنجي لهنا. ها نتوما كما تتشوفوا معايا هنا عندي هنا 1 2 3 4 5. هنا فاش كملت 5 غادي نمشي الطريقة اللي كتشوفوا معايا. ها نتوما وغادي نجي لهنا. ها نتوما وهنا كما شفتوا معايا عاوتاني غادي نرجع على هاد الجهة كما كنت كنخدم في هادي. غادي نرجع بحال هكا، دائما كندوز البرا تحت من هاد الخيوط هادو وكنزير لهاد الجهة. ها نتوما شفتوا باش كيجيني بحال هكا بحال الشكل ديال الزيكزاك، وهو راه ماشي ما فيهش زعما ماشي الزيكزاك، غير هو ديال هاد الخماسيه اللي كتشوفوا معايا. ها نتوما دابا هاد الجهة كنحاول نخدم فيها، كنحاول نزير فيها ويجيني بحال اللي عندي هنايا. ها نتوما كنتمنى واخا الكحل يكون الشرح بان لكم مزيان. كنرجع بحال هكا كما تتشوفوا معايا هنا باش نشرح لكم عاوتاني. عندي هنا 1 2 3 في الثوب، وهنا عندي 1 2 3 4 5. دابا غادي نقز. ها نتوما كنجي لهنا عاوتاني دائما لهاد الاخرى كنشد فيها، كندخل هكايا البرا كندوزها تحت منها وكنلويها مع الخيط. ها نتوما صافي باش يبقاو ليا هادو هكا. كنجي عاوتاني لهنا بقاو ليا 1 2. ها نتوما كنجي كنضرب في هادي وكنخلي الخيط دائما بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا، كنخليه بحال هكا. وهادي كما شفتوا معايا هاد الاخرى كنخليها، كنقز كنشد هنا. ها نتوما كنشد هنا وكنرجع لهنا دائما كما القاعدة بحال هكا. كنجي لهنا كما شفتوا معايا دائما. هانتوما كيجي بحال هكا. هانتوما كما تتشوفوا معايا بهذه الطريقة عاوتاني، وكنستمر لهنا كما تتشوفوا معايا. هانتوما هنا باش تشوفوا، باش تعرفوا الطريقة باش يجيوكم هاد الخيوط هادو اللي كتشوفوا هنا في الوسط. هانتوما كنرجع بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا. هانتوما كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. هنا كما شفتوا معايا كنجي لهنا كنخدم هنا كما شفتوا معايا عادي باش كيجيني هاد ال simple هذا. وفاش كنجي لهنا كما قلت لكم دائما كنشد بحال هكا. هانتوما كنحاول نزير عاوتاني لهاد الجهة الاخرى باش كيجيوني هادو هكايا كما شفتوا معايا هنا حتى لهنا، وغادي هكا. ودابا عاوتاني غادي نمشي بنفس الطريقة باش مشاو هادو. كنجي دائما كما قلت لكم فاش كنكون راجعه من لهنايا، فاش كنكون دوزت هاد الخيط الاول وكنكون راجعه كنشد هنا وكنحاول نزير لهنا وكنجي لهنا. هانتوما دابا هنا باش كنحاول ندور هاد الشبكة هادي تجيني بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي عاوتاني كندوز البرا هكايا تحت من هاد الخيط هذا كما تتشوفوا معايا، وكنجي لهنا عاوتاني كنضرب هنا وكنحاول نخلي دائما هادو كما شفتوا معايا هكايا مرخي شوية، ماشي كنرخيه بزاف ولكن تنخلي هاد المسافة هكايا وكنزير باش كيجيني بحال هكا كما شفتوا معايا. كنجي لهنا هانتوما هنا كما شفتوا معايا عندي عاوتاني هنا 1 2 3 4 5. هنا كما شفتوا معايا غادي نرجع بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا. هانتوما دائما كنجي لهنا لهذا كما تتشوفوا معايا كنشد فيه بحال هكا. هانتوما كنمشي على هاد الجهة عاوتاني كنحاول ندير ال simple هنا وهنا كما شفتوا معايا باش يمشي ليا بحال هكا بهاد الطريقة. باش مشى ليا هذا غادي يمشي بها حتى هذا. هانتوما هنا دابا وليت كنزير هنا في هاد الجهة كنستف فيها، وهنا كنحاول كما قلت لكم ندي هاد الشبكة بهاد الطريقة اللي كتشبك اللي تتشوفوا معايا. هنا تقضى ليا الخيط غادي نحاول باش نرتقو هنا في الثوب. هانتوما وغنخدم عليه. هانتوما هنا كما شفتوا معايا بقاو معايا على ما نركب الخيط ونرجع معاكم. هنا كما شفتوا معايا ها انا رجعت لكم غادي نركب الخيط بهذه الطريقة اللي كتشوفوا معايا باش كيجيني فوق الخيط بحال هكا. هانتوما كنجي لهنا بحال هكا وكنرجع بنفس الطريقة اللي كتشوفوا معايا. كنجي لهنا هانتوما وكنجي كما شفتوا معايا 1 2 3، وهنا عندي 1 2 3 4 5. هنا كما شفتوا معايا بقاو عندي دابا جوج غراز كما القاعدة كما شفتوا معايا. كنجي كنشد بحال هكا. هانتوما دائما كنشد هنا وكنحاول نخلي هاد المسافة اللي كتشوفوا معايا كنزير غير هي كنخليها بحال هكا. وهنا كتبقى ليا هذه اللي كتكون حدا حاشية حدا الثوب، وكنجي كما القاعدة كنقز عاوتاني في الثوب. هنا واخا غادي نطول عليكم شوية الفيديو ولكن غير باش نفيدكم ونشرح لكم مزيان اكثر. وهنا كما شفتوا معايا دائما كنلوي هكايا مع هذا وكنخلي كنرجي لهنا دائما هكا كنشد في هذه الاخرانية باش كنكون تنشد فيها. هانتوما عقلوا بحال هكا كنشد فيها وكنحاول هانتوما كنحاول نزير لهاد الجهة هنا في الاول فاش يلاه كنقز لهنا. وهنا كما شفتوا معايا كنجي بحال هكا. هانتوما كنجي عاوتاني لهنا. هنا غادي نخدم معاكم واخا الموديل خفيف ولكن غندير معاكم جوج الاجزاء باش تفهموا الطريقة مزيان. هانتوما هنا كنرجع بحال هكا كما تتشوفوا معايا. هانتوما دائما فاش كنرجع عاوتاني باش نجي نضرب هنا الضربة الثانية كما شفتوا معايا كنشد هنا كندوز البراء هنا وكنجر هكا. كما شفتوا معايا، باش كنحاول عاوتاني بحال هاد ال simple نخدمو في هاد الجهة. كما شفتوا معايا كنجي لهنا، ها نتوما هنا باش نشرح لكم مزيان. ها نتوما كنجي بحال هكا، كنرجع بنفس الطريقة كما شفتوا معايا، وكنجي لهنا عاوتاني كنضرب هنا، وكنحاول كما شفتوا معايا نخلق هنا عاوتاني نزير زعما نستف هنا باش يجيني هاد ال simple اللي عندي هنا. وهنا كنضرب هنا كما شفتوا معايا، وكنحاول دائما نرخي، ماشي كنرخي، المهم كنخلي هاد المسافة وكنزير باش كيجيوني هكا كما تتشوفوا معايا. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا كنستمر بنفس الطريقة كما قلت لكم. واخا الفيديوهات شوية كنطولهم ولكن تنحاول نفيدكم. ها نتوما عندي هنا 1 2 3 4 5. هنا دابا كملت، عاوتاني مازال غادي نجي باش ننقز. ها نتوما دائما بحال هكا كنجي لهنا بحال هكا، دائما كندوز البرا وكنحاول نزير الجهة الاخرى عاوتاني. ها نتوما دابا هنا ولاو عندي عاوتاني 3 ديال ال simple مستفين. ها نتوما كنجي بحال هكا. ها نتوما كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا دائما كنشد هنا وكنبقى ندير. وهنا كما شفتوا معايا كنجي لهنا، بقاو ليا جوج، 1 2، وهنا 1 2 3. هنا غادي ننقز عاوتاني، كنجي لهنا بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا، كنشد هنا في هذه بقات ليا خلاص هذه، وكنحاول ديما نخلي هذه المسافة ونزير باش تجيني حتى هي مزيره بحال هكا كما تتشوفوا معايا. كتبقى ليا هذه عاوتاني ملي كيبقاو ليا جوج كنضرب هنا في الاخرى، هذه الثانية اللي كتكون هنا حدا الثوب كنخليها. ودائما كنتبعوا الحساب ديال هنايا ديال الجناب، شحال من ضربه هنا وشحال كما قلت لكم، اش كيكونوا عندي هنا 5، هنا كيوليو عندي 3، وكنرجع كنبقى كنخدم حتى كيبقاو ليا جوج بحال هكا. كنخدم هذه هنا في هذه الجهة كنخدمها وكتبقى ليا غير وحده ديما، وكنجي كنقص كنشد هنا هكا في الثوب. ها نتوما هنا بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا في هاد الاولين. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا دائما بالطريقة وحده. وهنا كما شفتوا معايا باش ما نبقاش عاوتاني مطولة عليكم بزاف، كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح لكم، وكنظن غادي زعما يكون راه غادي نفيدكم، ونكون غادي نفيدكم زعما بهاد المسافة اللي خدمت معاكم. هنا غادي تبقاو معايا حتى نكمل واحد المسافة اللي غادي نخدم بهاد الخماسيه هذه، ونرجع معاكم باش نوريكم الشكل النهائي. وغادي نخدم معاكم الجزء الثاني ديال الحبة اللي غنخدم عاوتاني بالطريقة ديالها حتى هي. بقاو معايا. هنا كما شفتوا معايا هنا رجعت لكم بعد ما كملت هنايا هاد المسافة اللي قلت لكم انا. المهم ما عبرتش بالسنتيم، عبرت غير بيدي هنا باش نسهل عليكم حتى اللي ما عندهاش السنتيم ولا المهم كاع. المهم كنخدم انا 4 ديال الصبعان بحال هكا، عندي هنا 4 ديال الصبعان. ها نتوما فاش كنكملهم هنايا خدمت 4 ديال الصبعان ديال هاد الخماسيه اللي كتشوفوا معايا. هنا فاش كملتهم الجزء الثاني غادي نخدمو معاكم حتى هو بالحبه، وغادي نخدم فيه نفس الطريقة بحال دابا 4 ديال الصبعان هنا، 4 ديال الصبعان هنا. اللي ما عندهاش السنتيم، المهم انا ما كاينش حدايا السنتيم وقلت ما كاين لاش غادي نمشي نجيبو، غندير غير هاد العبار هذا وراه كيجي هو هذاك 4 ديال الصبعان صافي. دائما ها نتوما كما تتشوفوا معايا ها هو الشكل النهائي ديال هنايا هاد ديال هاد الخماسيه اللي كتشوفوا معايا. ها نتوما كي جات، واخا مع الكحل كنحاول باش نبين لكم مزيان تبان لكم، مازال غادي نوريكم الشكل النهائي ديالها. ها نتوما غير هنا مع الكحل، وما هي الصراحة راه كتبان راقية وزوينه، موديل قديم وانيق هو اللي رجع دابا على الموضة. ها نتوما راه ممكن ديروا غير هو بوحدو في الهبطه ديال الجلابه، زعما على طول الجلابه ولا القفطان، ممكن تخدموا هنا غير مولاتو. اختارت باش ندير ليها الحبة وندير ليها هذا داكشي علاش. المهم كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم ويكون الفيديو لان الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي يلا غادي تشوف القناة ديالي ما تنساوش تشتركوا في القناة باش تبقاو توصلوا بجديد. والناس اللي مشتركين عندي في القناة دائما تنشكركم على الدعم ديالكم، ودائما ديروا j'aime وشي commentaire زوين، والله يعاونكم. السلام عليكم حتى نحط لكم فيديو اخر الجزء الثاني ديال هذا الموديل هذا ديال هاد الجلابه اللي كنخدم فيها كما شفتوا معايا هذا الموديل على طول الجلابه كلها. والله يعاونكم. السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.